افتتحت هوليوود عام 2020 بحدث تاريخي عندما منحت فيلما غير ناطق بالإنجليزية وهو الكوري بارازايت أو طفيلي أوسكار أفضل فيلم. بينما كانت هوليوود تحتفي بطفيلي، كانت الصين تخوض معركة ضارية ضد طفيلي حقيقي وهو فيروس كورونا المستجد، حيث عزلت إقليم ووهان الذي ظهر فيه الفيروس وأغلقت الأقاليم الأخرى. So all the movie and television production have been stopped. هوليوود شعرت بعوارض كورونا قبل أن يطرق أبوابه، وذلك بسبب الخسائر الفادحة التي تلقتها عقب انهيار السوق الصيني الذي وصل دخله عام 2019 إلى 9 مليارات دولار، ويعتبر ثاني أكبر الأسواق دخلاً في العالم بعد الولايات المتحدة. وقد ألغيت عروض جميع الأفلام الضخمة والحائزة على جوائز الأوسكار، فهبط دخل شباك التذاكر هناك بما يقارب ملياري دولار مقارنة بالفترة ذاتها من العام الماضي. When we have to release it again, and then we have to double up the money for promotion and distribution, so it will actually hurt the filmmaker. في شهر مارس تفشى فيروس كورونا في كثير من دول العالم، ما دفع سلطاتها إلى إغلاق دور العرض وتعليق كل الأنشطة الحياتية ضمن إجراءات التباعد الاجتماعي لاحتواء الجائحة. فاضطرت استوديوهات هوليوود إلى إغلاق أبوابها وإيقاف إنتاج مشاريعها وتأجيل أو إلغاء إطلاق أفلامها، ما تسبب بخسائر فادحة تقدر بعشرات المليارات من الدولارات، إذ هبط دخل شباك التذاكر العالمية في شهر أبريل إلى الصفر لأول مرة في تاريخ السينما. The social distancing, for instance, doesn't work when you sit in a theater and you're cramped in a theater, because the fun thing about theaters is that you sit next to each other and you create this atmosphere that you don't see when you watch a movie by yourself. You know, the audience laughs, the audience is in tension, and then people just grabbing each other when there's really a tense scene or something like that, or something really violent, and then they scream louder if there's a surprise, there's something scary, they go, oh my God, it scared me, and so it goes through this whole thing. So that doesn't exist right now. وهكذا استفادت شبكات البث الإلكتروني من الجائحة، فإغلاق دور العرض دفع الناس إلى منصاتها، وعلى رأسها نتفليكس عدوة دور العرض، حيث تضاعف عدد مشتركيها وحطمت أسعار أسهمها أرقاما قياسية في البورصة. خلافا لنتفليكس، كانت الاستوديوهات مقيدة باتفاق نافذة الإصدار الذي يلزمها بعدم طرح أفلامها على منصات أخرى إلا بعد 3 أشهر من إطلاقها في دور العرض. It's a great event period, right? When the big movies come out and that's the big screen and you see the big theater and all of this stuff. And it's fun to get your popcorn and all this, the whole routine. But right now that's not possible. And so therefore we have to go for the next best thing. وذلك ما فعلته استوديوهات هوليوود، إذ خرقت اتفاق نافذة الإصدار وصارت تطلق أفلامها على منصاتها الإلكترونية أو تبيعها لمنصات أخرى مثل نتفليكس وأبل بلس بمئات ملايين الدولارات. وهكذا نجحت الاستوديوهات في تخفيف حدة أزمتها الاقتصادية على حساب دور العرض التي صارت تتأرجح على حافة الإفلاس. I think the studios are doing a good job. They are holding some of those big movies, they're releasing it and giving it to Netflix or someone else to just stream it and to show it to the people so that they can make some of the money back. The most important thing is that the movies are getting seen by the people. Most people have a big screen now at home. It's not anymore that little box like in the old days. حاول المخرج كريستوفر نولان نجدة دور العرض بإطلاق فيلمه تينت، لكنه أخفق، إذ حصد ما يقارب 300 مليون دولار بدلاً من دخل المليار الذي كان متوقعاً من شباك التذاكر. فرد الاستوديو المنتج وارنرز بإجراء صارم بداية شهر ديسمبر، طارحاً كل أفلامه الضخمة على منصته الإلكترونية HBO Max تزامناً مع إطلاقها في دور العرض. كان أولها وندر وومن الذي فشل أيضاً في شباك التذاكر بعد انطلاقه الأسبوع الماضي. What it has gained is coming to people however they can see it at home or in a theater in such a precious time where we're all actually experiencing something together. We're all experiencing this pandemic together. ومع إسدال الستار على 2020 بدا واضحاً أن دخل شباك التذاكر هبط إلى أدنى مستوياته منذ أواخر السبعينيات. ولأول مرة يتفوق السوق الصيني الذي انتعش نهاية الصيف على السوق الأمريكي. الله أكبر. بداية العام حصد الملونون وأفلامهم ومسلسلاتهم التلفزيونية أهم الجوائز الهوليوودية، فرفعت هوليوود شعار التعددية العرقية والنزاهة الأخلاقية في حملتها ضد الرئيس الأمريكي دونالد ترامب الذي كان يخوض معركة الانتخابات الرئاسية. You have to get the right people in office. You have to
reform the judicial system. You got to reform this school, from kindergarten to a prison pipeline. There are many things that have to change. لكن اندلاع المظاهرات واحتدام الجدل في الولايات المتحدة وخارجها حول العنصرية بعد مقتل جورج فلويد على يد الشرطة وضع هوليوود تحت المجهر، وكشف عن تورطها في بث الأفكار العنصرية في أبرز أفلامه الكلاسيكية وأكثرها دخلاً مثل Gone with the Wind الحائز على 10 جوائز أوسكار. فقامت بعض الاستوديوهات بتعديل تلك الأفلام أو سحبها من منصاتها. We're in the position of making so many changes, but it's not just Hollywood, because every industry, every field, it's the world. And I think people are going, it's not acceptable. And we're not going to stand for it. And we are going to advocate for change. And we're going to do it in groups. And we're going to do it together because we are stronger together. لهذا استغلت هوليوود مناهضة العنصرية للترويج ضد ترامب، وأطلقت عدة أفلام ومسلسلات تلفزيونية تحذر من منحه حقبة ثانية في البيت الأبيض. لكن مناصريه تجاهلوا تلك الأفلام ووصفوها بالمؤامرات والأخبار الكاذبة. The America they want to return to is a fantasy that Hollywood put in front of them. The white, male, heterosexual, Christian America never existed. It's just the way movies and television shows were. The vigilante, the good man with a gun who can defeat 10 bad men with guns. That's never happened, ever, except in movies. ترامب فشل في الانتخابات الرئاسية، لكن عدد المصوتين له وخاصة بين الملونين ارتفع مقارنة بنتائج انتخابات عام 2016. كيفك حبيبي؟ هلا حبيبي كيفك؟ شكرا حبيبي مبسوط هلس. This year 70 million Americans voted for Trump. What are you doing wrong, and is really art really effective in changing people's minds? The one thing you could say possibly that the Borat movie did was it undermined Rudy Giuliani. Did it inspire anyone to vote? I don't know. Did it take some of the wind out of the final stages of the Trump campaign? Did it undermine Trump's attempts to undermine the election result, which were led by Giuliani? Perhaps. So listen, you do what you can do. And I did what I could do. إلغاء جميع المهرجانات والمؤتمرات السينمائية منذ شهر مارس شكل صدمة وجودية للأفلام المستقلة التي تعتبرها منصة ترويجية وإعلامية مهمة وبوابة للأسواق العالمية. مهرجان البحر الأحمر السعودي كان من أوائل المهرجانات الملغاة، وكان من المفترض أن يكون منصة انطلاق للسينما السعودية ومحطة دعم مهمة لصناع الأفلام العرب. كأحد المنتجين اللي عندهم مشاريع مشاركة في الورش، في الآخر ممكن كصناع الفيلم نفوز على منحة تقدر تقريبا ب $500,000 يعني، فدي كانت هتساعدنا ان احنا ننتج الفيلم. فاكيد الناس اللي هم يعني عندهم مشاريع او عندهم افلام اكيد هم اكتر ناس بيتاثروا بالتاجيل ده او بالالغاء ده، وغير كده الناس اللي كانت رايحه بتبحث عن فرصه انها تنتج مشروعها او انها تسوق مشروعها او انها تلاقي تمويل او انتاج مشترك، وده برضو عدد كبير من المنتجين ومن المخرجين أصحاب المشاريع المستقلة. بعض المهرجانات عقدت افتراضياً وطرحت أفلامها على شبكة الإنترنت، لكن العديد من المخرجين رفضوا المشاركة الافتراضية وأجلوا تقديم أفلامهم للمهرجانات إلى العام المقبل. حاسين ان احنا عملنا فيلم حلو، حاسين انه الفيلم ده عايزين نشوفه مع اكبر قدر من الناس ونشاركه مع اكبر قدر من الناس، حاسين في هذه اللحظه، ويمكن يكون تقدير خاطئ او مش خاطئ الله اعلم، انما تقدير الان مش عايز اشاركه بطريقه افتراضيه، لا، قد تكون بعد شويه يتضح الامور ان دي خبرات بنكتسبها مع بعض كلنا، ان المشاركه الافتراضيه تكون افضل حاجه، وان الناس كلها تخش وبدل ما 1000 واحد يشوفوه في السينما هيشوفوا 100,000 أو مليون في نفس الوقت، ولكن في اللحظة الحالية بخبراتنا الحالية بخوفنا على العمل اللي احنا تعبنا فيه نفضل الانتظار. فعلا اختيارات مهرجان كان السينمائي الذي ألغي قبل افتتاحه المقرر بأسبوعين لم تحظى بالاهتمام الإعلامي الذي كان يدفعه عادة إلى جوائز الأوسكار، وكان من ضمنها 3 أفلام عربية من مصر ولبنان وتونس. لكن الأفلام العربية التي شاركت في مهرجان فينيسيا الإيطالي في سبتمبر، أول مهرجان يعقد بعد اندلاع أزمة كورونا، خرجت بجوائز قيمة في عدة فئات، وذهبت لاحقا لتحصد جوائز أخرى في مهرجانات الجونة والقاهرة المصريين اللذين قدما نسخا مصغرة هذا العام.
بلا شك أن فيروس كورونا فرض تغييرات جذرية على صناعة الأفلام، وما زلنا لا نعرف مدى تأثيرها في المستقبل، فمصير دور العرض ما زال مجهولا، والاستوديوهات ما زالت مغلقة، لكنه لم يكن لعنة على الجميع، بل كان نعمة للبعض. فمنصات البث الإلكتروني كنتفليكس وأمازون احتكرت عرض الأفلام، ومن المتوقع أن تهيمن على جوائز الأوسكار هذا الموسم. حسام عاصي، BBC سينمارك.